معدرج. رجع رجع رجع. دفاع دفاع فوق السطح فوق السطح. برسل لك لوكيشن، ارسل لي واتساب وانا برسل لك. طبعا هذه الظروف الفارغه تبع الشخص المطلوب في قضايا مخدرات، قضايا سرقه مسلم، عثرت عليه او عثرت به داخل منزله. الان يتم مداهمه تحويل موقف شخص مطلوب. وكذلك هذا الحشيش المخدر كما تشاهدون هذا المخدر، وهذه المشروبات الخمور. طبعا هذه بلاطات حشيش وكمية من المبالغ المالية وفق المعلومات بأن هذه مبيعات لما قام به من ترويج خمور وحشيش. وأيضا هذا مادة الشبو. طبعا كما تعلمون أن مادة الشبو يتم تعاطيها عبارة كأنها، طبعا كما تشاهدون هذه مادة الشبو، هذه الأداة تستخدم إلى تعاطي مثل ما ذكرت لكم. هذه المبالغ المالية هي وفق المعلومات المبدئية بأن هذا الشخص اللي يقوم بترويج المخدرات قام ببيع كمية من الحشيش المخدر. هذه بلاطات حشيش مخدر، وأيضا هذه الخمور، وأيضا طلقات نارية فارغة. طبعا هناك معلومات بأنه مسلح، وأكبر دليل وجود هذه الطلقات النارية. ما زالت التحقيقات الآن جارية، وأيضا تحويل الجهات المختصة لمعرفة وين مصدر السلاح. أيضا هذا ميزان يستخدم فيه لبيع الحشيش المخدر. هذه الأدوات تستخدم لهذا المادة.